عليكم مرحبا بكم على فيديو جديد بالنسبه للإيمونولوجي. اذا غادي نكملوا هاد لونيتي نيميرو 5 بالنسبه لاس في تي بيوف. اذا كما كنقول لكم ديما في شاك فيديو بانه هاد الفيديوهات خاصكم تبارطاجيو لو ماكسيموم مع التلامذ. متفقين؟ علاش؟ حيت بزاف ديال التلامذ كيوصيوني على ليمونولوجي. اذا فالإيمونولوجي اون فرونسي بديت كنصورها، ودابا غنوصلنا للبارتي نيميرو 4، وهنا غتلقاو الانستغرام. وفي الانستغرام بديت كندير دي لايف بشكل يومي، و اون بليس غادي نحط لكم لي سيري ديكزارسيس لا بالنسبه للوا ستاتيستيك لا بالنسبه لا جيولوجي لا بالنسبه لي زوطخ زونيتي. اذا توقفنا في البارتي نيميرو 3، وكنا شفنا في البارتي نيميرو 3 لي ليو دو ستوكاج دي لانفوسيت اي لو ليو دو نيسونس ديال هاد لي غلوبول بلون. تري بيان. دابا غادي نكملوا في البارتي نيميرو 4 وغادي نشوفوا ليمونولوجي وبالضبط ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك. اذا قلنا بان هاد ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك فهي ما كتنطلق حتى كيوقع ديفيت ديال ريبونس ايمونيتير نون سبيسيفيك ولا ناتوريل. تري بيان. هاد ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك فهي فيها دو تيب. كاين ريبونس ايمونيتير ا ميدياسيون سيلولير ذات وسيط خلوي. هيا كاين هنا سيلولير باردون، هيا هنا درتها في اليمين ديالي. دونك هنا سيلولير متفقين. وكاين ريبونس ايمورال. دونك عندنا دو تيب ديال ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك. خصنا نعرف كل وحده لي ميكانيزم ديالها كيفاش كتخدم. متفقين؟ و سي كوا لا ديفيرونس اونتر لي دو اكسيتيرا. غادي نهضر بالنسبه للريبونس ايمونيتير سبيسيفيك سيلولير. اذا كيدخلوا فيها ال تي 4 ال تي 8 بلس سي بي ا. سي بي ا غنتعرفوا عليها هي سيلول بريزونطاتريس دونتيجين. شكون هو لو بوت ديال ريبونس ايمونيتير سيلولير؟ شكون هو الهدف ديال هاد السيلولير؟ الهدف ديالها سو سون دي سيلول، يعني الهدف ديال السيلولير راه هما دي سيلول. متفقين؟ بحال هاد لي سيلول البوت ديالها دي سيلول كونسيروز خلايا سرطانيه، دي سيلول انفيكتي باغ ان فيروس يعني خليه معفنه باغ ان فيروس، حيت كنعرفوا بان الفيروس ملي كيدخل للجسم ديالنا فاي فيروس كيمشي وكيتخبى لينا سو كاش دون اون سيلول، كيتخبى لنا في وسط السيلول وديك السيلول كتولي انفيكتي. يعني الهدف ديالها دي سيلول كونسيروز دي سيلول انفيكتي او ميم غريفون طعم يعني خديت واحد لي سيلول مع لوطخ بيرسون طعم. يعني انا مثلا خاصني دي سيلول غناخذهم عند اوتر بيرسون، فاوتوماتيكمون الا ما كانوش من الميم ادن ما كانش من الميم سي ام اش اوتوماتيكمون كيكونوا بوت ديال سيلولير. اذا باش ندمر سيلول خصني واحد لانفوسيت سيتو توكسيك او لمفاويه قاتله. اذا لوبجيكتيف كامل من السيلولير هو باش نصاوب ال تي سي لانفوسيت تي وتكون سيتو توكسيك. سي هي سيتو توكسيك. اذا باش ندمر هاد لي سيلول هادو هاد لي 3 تيب خصني ال تي سي. متفقين؟ اذا فيما نشوف ال تي سي فاوتوماتيكمون عندي ريبونس سيلولير. اذا عرفت لو بوت ديال السيلولير وعرفت شكون هما لي سيلول اللي كيخدموا لينا في هاد الريبونس سيلولير. مانتنون الريبونس ايمورال. الريبونس ايمورال كيكون عندي ال تي 4 ال بي و سي بي ا. لا ديفيرونس اونتر لي دو هنا كيكون عندي ال بي وهنا كتكون عندي ال تي 8. تري بيان. دونك هنا لو بوت ديال ليمورال هو يكون عندي اونتيجين ليبر. قلنا شنو هو لونتيجين؟ هو داك ليليمون باثوجين، داك العنصر الممرض. متفقين؟ غير خصو يكون ليبر، ما خصوش يكون في وسط السيلول. نعطيك باغ اكزومبل بكتيري ما كتخرجش في وسط السيلول. باش نقضي لا بكتيري واش خصني ال تي سي؟ نو، خصني دي زونتيكور ها هما. اذا السلاح بالنسبه لليمورال هما لي زونتيكور، هما هادو. وبالنسبه للسيلولار هما ال تي سي. كيفاش كتصاوب ال تي سي كيفاش كتصاوب لي زونتيكور؟ هذا هو لوبجيكتيف ديالنا من هاد لي دو ريبونس ايمونيتير. اذا هاد لي زونتيكور غيحاربونا لي بكتيري الا كانوا لي بكتيري ليبر وبيان سور لي فيروس. اذا شنو كنلاحظ بان لي فيروس بعض المرات يقدروا يكونوا ليبر يعني كيدوروا بشكل حر في نوتر كور، و دي فوا كيتخباو لينا في السيلول. اذا باش نقضي على فيروس خصني سيلولير. علاش؟ حيت الفيروس دي فوا غيكون عندي في وسط واحد السيلول غتكون انفيكتي، و دي فوا كيكون ليبر
اذا الا كان عندي باغ اكزومبل الغريب، كان عندي الرواح مرض الزكام، اوتوماتيكمون خصني لي دو ريبونس. عندي باغ اكزومبل نيمبورط كيل فيروس خصني لي دو ريبونس باش كنضمن بانني كنقضي عليه. اذا هادي كا في كينطلقوا لي دو ريبونس اون ميم طون. متفقين؟ تري بيان. دابا تعرفنا على هاد الشيء كامل، شنو هو لوبجيكتيف من السيلولار، شنو هو لوبجيكتيف من لي مورال. في هاد الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش كتصاوب ال تي سي، في الفيديو الجاي غنشوفوا كيفاش كيتصاوبوا لي زونتيكور. متفقين؟ اذا كمل معايا في هاد الفيديو الله يرضي عليك باش غادي نشوفوا الريبونس سيلولار. اذا حنا قلنا هاد الريبونس سيلولار ما غتنطلق حتى يوقع دي فيت ديال من ديال الريبونس اني الفطريه الايميديات اللي هي نون سبيسيفيك. دونك اوتوماتيكمون ملي كيوقع دي فيت دي غرانيولوسيت، شنو كيوقع؟ خاص ال تي 8 و ال تي 4 يخدموا. باش تخدم ال تي 4 و ال تي 8 حنا قلنا في كتكون ال تي 4 و ال تي 8 اخر مره قلنا كيكونوا عندنا في لي ليو دو ستوكاج. ها انت ركز معايا الله يرضي عليك. انا مثلا تجرحت في صبعي، وفي صبعي هادوك لي غرانيولوسيت ما داروا والو، ها هما دخلات ايبين، دخلات شوكه، ما المناعه الغير نوعيه ما دارت والو، نون سبيسيفيك ما دارت والو. انا فين عندي لي لامفوسيت؟ عندي في ليو دو ستوكاج هما لي غونغليون لامفاتيك باغ اكزومبل الاول 6 عندي هنا. اذا كيفاش غيتم العلم؟ يعني غادي نعلم هاد لي لامفوسيت تي 4 و تي 8 بان الريبونس نون سبيسيفيك وقع لها ديفيت. خاص واحد الجلوبيل بلون اللي غتعلم شكون هي، هما لي مونوسيت. لي مونوسيت غيجيو غيجيو هنا لي مونوسيت، ها هما. وشنو غيديروا فاغوسيتوز ديال لونتيجين، يعني غياخدوا لونتيجين. متفقين؟ وغيحافظوا يلغارد هاد لي ديتيرمينون اونتيجينيك، حيت هاد لونتيجين عنده واحد ديتيرمينون اللي كيميزو. عندك اونتيجين داير بحال هكا، كاين واحد اوتر اونتيجين داير بحال هكا، كاين اونتيجين واحد اخر داير بحال هكا مثلا. دونك هادو شنو كيتسماو ديتيرمينون اونتيجينيك. اذا لي مونوسيت اش كيديروا فينومين دو فاغوسيتوز، ولكن كيحافظوا على الديتيرمينون اونتيجينيك وكيمشيو الاقرب غونغليون لامفاتيك، الاقرب عقده لمفاويه، اقرب ولسيسه. علاش؟ باش يديروا لو رول ديال سيلول بريزونطاتريس دونتيجين، باش يشدوا ويعرضوا. il présente quoi? il présente l'antigène sur les deux lymphocytes, lymphocyte T4 et lymphocyte T8. اذا اول معلومه عرفناها بانه غيوقع ريكونيسونس على من؟ على لونتيجين اترافير لي مونوسيت اللي نقدر نسميهم باياج بالسي بي ا ولا بالماكروفاج. اذا الا في شي اكزرسيس قال لك السي بي ا ال تي 8 ال تي 4 غتعرف بان السي بي ا هي اللي غادا دير لو رول ديال من؟ ديال سيلول بريزونطاتريس دونتيجين، هي اللي غتعرض لونتيجين على هاد لي دو. او بعض المرات ما كيقولش لك السي بي ا، كيقول لك ماكروفاج، فهي نفس الحاجه. الا قال لك السي بي ا وقال لك ماكروفاج راه نفس الدور. متفقين؟ اذا دابا غادي نبداو الريبونس سيلولار اللي فيها 3 فاز. الريبونس سيلولار فيها 3 فاز هما نفسهم لي ميم فاز اللي عندنا في لي مورال. عندنا اندكسيون، امبليفيكاسيون et la phase effectrice. 3 phases pour chaque réponse immunitaire spécifique. Maintenant, on commence réponse immunitaire cellulaire. Maintenant, on va voir les étapes de la réponse immunitaire à médiation cellulaire. Donc, on a 3 phases. 3 phases. Phase numéro 1, c'est l'induction. Phase numéro 2, amplification. Phase 3, c'est la phase effectrice. C'est la phase effectrice. Donc, ça nous fait les phases مزيان حيت l'objectif de les phases c'est de produire LTC. قلنا l'objectif من الريبونس سيلولار هو في الاخر نصاوبوا واحد لامفوسيت اللي تكون سيتوتوكسيك، يعني قاتله كتقتل، هي اللي غادي نصاوبوها اون فان دو كونت. باش نصاوب هاد LTC خاص ضروري ندوز من بزاف ديال لي زيتاب هما هادو. دونك اول حاجه حنا شنو قلنا بان ديك السي بي ا شنو غدير فينومين دو فاغوسيتوز لونتيجين. Elle conserve
سي ديتيرمينون اونتيجينيك، كتحافظ على ديتيرمينون اونتيجينيك حيت شاك اونتيجين عنده واحد ديتيرمينون اللي خاص به. متفقين؟ تري بيان. دونك اش كدير؟ هاد سي بي ا ميغر كتهاجر فيغ ليو دو ستوكاج. اذا كتجي كتبتلع داك العنصر كدير ليه فينومين دو فاغوسيتوز وميغر فيغ لي زون دو ستوكاج. مي كتمشي لي زون دو ستوكاج شنو كتلقى؟ كتلقى ال تي 4 و ال تي 8. اوتوماتيكمون هاد سي بي ا راه عندها سي ام اش 2 حيت هي غلوبيل بلون، وعندها سي ام اش 1 حيت هي عندها نوايو، دونك سيلول نيوكليي. دونك اوتوماتيكمون ال تي 8 عنده سي دي 8 غيدير ليزون افيك سي ام اش 1 و ال تي 4 غيدير ليزون افيك سي ام اش 2 اترافير سي دي 4. وهذا هو الديتيرمينون اونتيجينيك ديال لونتيجين. اذا اول حاجه شنو وقع؟ فال تي 4 و ال تي 8 داروا ريكونيسونس ديال من ديال لونتيجين، ولاو كيعرفوا لونتيجين ما كانوش كيعرفوه من قبل. شكون اللي وراه ليهم؟ اللي وراه ليهم هي السي بي ا. دونك سي بي ا جو لو رول دون سيلول كي بريزونت لونتيجين، سيلول كي بريزونت لونتيجين. دونك ها هي اول فاز في لا فاز داندكسيون. شنو وقع؟ وقع دوبل ريكونيسونس. سي كوا دوبل ريكونيسونس؟ يعني بان ال تي 4 و ال تي 8 داروا دوبل ريكونيسونس. عرفوا على جوج ديال الحوايج. تعرفوا على لونتيجين اترافير الريسبتور تي، دونك الريسبتور تي كيتعرف على لونتيجين، و السي دي 4 كيتعرف على السي ام اش. دونك اوتوماتيكمون عندي دوبل ريكونيسونس، كنعرف جوج الحوايج. متفقين؟ من بعد خص يوقع؟ خص يوقع اكتيفاسيون ديال هاد لي سيلول. هاد لي سيلول في ايطا اللي هي نون اكتيف، مازال في حالة خمول، خصهم يبداو يخدموا. اكتيفاسيون. دونك دوزنا دوبل ريكونيسونس، هو هذا اللي هضرنا عليه دابا. دابا غيوقع لاكتيفاسيون. فهاد لاكتيفاسيون خاصكم تركزوا معايا مزيان. اذا اول حاجه شنو غيوقع؟ شوف معايا. ال تي 4 ليبير ماف. سي كوا ماف؟ فاكتور اكتيفون دو ماكروفاج. واحد الفاكتور، واحد العامل اللي كي اكتيفي الماكروفاج، كي اكتيف السي بي ا. سي بي ا هي الماكروفاج قلنا. اذا هنا غتجي ال تي 4 شنو غدير؟ غدير ليبيراسيون ديال اش؟ ديال الماف. الماف شنو غيدير؟ غيدير اكتيفاسيون ديال سي بي ا. دونك هادي غندير عليها اوكي. شنو هي اوكي؟ يعني ولات اكتيف، سيلول ولات اكتيفات. هادي تري بيان، سالينا منها. شكون اللي مازال كاع ما تاكتيفاو؟ هما ال تي 4 و ال تي 8. اوتوماتيكمون غتحاول سي بي ا تعاونهم. متفقين؟ اذا اش غدير سي بي ا؟ سي بي ا ليبير انترلوكين 1. شنو هو هاد الانترلوكين؟ اي ال هي ابريفياسيون ديال انترلوكين. Interleukines, ce sont des protéines. Des protéines باش كيتواصلوا لي globules blancs. متفقين؟ Très bien. Donc CPA حيت كاين بزاف ديال الانترلوكين، كاين انترلوكين 1، انترلوكين 2 و 4 و 6 etc. Donc CPA libère interleukine 1 qui permet de former des récepteurs membranaires dans LT4 ou LT8. إذا غتجي هادي شنو غادا تفرز؟ غدير libération de quoi? d'interleukine 1. لمن غتعطي LT4 و LT8. اش غيدير LT4 و LT8؟ غيدير فورماسيون ديال واحد لي ريسبتور ممبرانير. ها هما هاد لي ريسبتور ما كانوش من قبل. هاد الريسبتور شنو هما؟ سو سون دي ريسبتور ديال انترلوكين 2. إذا الانترلوكين 1 sert à former des récepteurs d'interleukine 2 sur la membrane cytoplasmique ديال LT4 و LT8. من بعد شنو غدير LT4؟ LT4 libère interleukine 2 qui active LT4 و LT8. دابا شنو غدير LT4؟ LT4 غدير libération de quoi؟ ديال l'interleukine 2 اللي غيأكتيفي LT4. هاي ديس اكتيفات و en même temps شنو غيدير؟ active LT8. إذا ها هو غيأكتيفي لنا LT8. هادي ولات اكتيفي. دونك دابا لي 3 سيلول ولاو في ايطا اكتيفي. سالينا لاندكسيون. لاندكسيون فيها الريكونيسونس كنتعرف ويوقع اكتيفاسيون دي غلوبيل بلون. مزيان. دابا واش LT4 و LT8 واش وحده واش كافييني باش نهاجم داك العنصر الممرض، داك ليليمون باثوجين؟ بيان سور نو. دونك خصني بزاف ديال T4 و T8، خصني ملتيبليكاسيون سيلولير. غندوز للفاز 2 اللي هي امبليفيكاسيون.
امبليفيكاسيون او تضخيم، يعني داكشي غيكثر. شكون هما اللي غيكثروا؟ دونك غيوقع ملتيبليكاسيون سيلولار اترافير لا ميتوز، انقسام غير مباشر ديال من ديال تي 4 و تي 8. دونك غيوقع ملتيبليكاسيون cellulaire, cellulaire de LT4 et LT8. On va des clones. Clones, il y a ensemble de cellules qui ont le même ADN. Très bien. Donc, on va avoir clone de LT4 ou clone de LT8. شو غتسمى هذه؟ غتسمى امبليفيكاسيون. يعني الامبليفيكاسيون غيوقع تكاثر ديال LT4 و LT8. مزيان. ولكن شكون اللي خلى هاد لامبليفيكاسيون توقع؟ الله يرضي عليك. اللي عاوني في لامبليفيكاسيون هو الانترلوكين 2. دابا هاد الفاز كامل الفاز 2 كيوقع اترافير بينيتراسيون انترلوكين 2 ديال الانترلوكين 2. اذا الانترلوكين 2 شنو كيدير ملتيبليكاسيون سيلولار ديال من ديال ال تي 4 و ال تي 8. شنو هو لوريجين ديال الانترلوكين 2؟ هي تي 4. متفقين؟ اذا انا هنا كتبت لكم تي اش تي هيلبير، في الاخر غنقول لكم علاش كنسميوه تي اش او تي هيلبير. اذا عاوتاني غيوقع ملتيبليكاسيون سيلولار اترافير الانترلوكين 2، يعني ال تي 4 غتعطي راسها الانترلوكين 2 في المره الثانيه وغتعطيه للتي 8. اذا الانترلوكين 2 في المره الاولى في اول مره دار اكتيفاسيون، في الدوزيام فوا غتعاود تعطيه في الدوزيام فوا شنو غيدير ملتيبليكاسيون سيلولار ديال ال تي 8. دابا ولاو عندي كلون ديال ال تي 4 و ال تي 8. تري بيان. دابا حنا قلنا لوبجيكتيف هو نصاوب ال تي سي، و ال تي سي شنو كدير؟ كتهاجم، كدير اتاك على من؟ على لي سيلول انفيكتي باغ اكزومبل باغ لي فيروس. هادوك لي سيلول اللي هما انفيكتي ولا لي سيلول كونسيروز شنو سي ام اش عندهم سي ام اش 1. اذا شكون هما لي سيلول اللي كيتعاملوا ليا مع سي ام اش 1؟ شكون هما؟ واش ال تي 8 ولا ال تي 4؟ بيان سور ال تي 8. ال تي 8 هي اللي كتعامل مع السي ام اش 1 علاش؟ حيت عندها السي دي 8. دونك شكون هي السيلول اللي غتخرج باش دير لاكطاك؟ دابا انت خاصك تجاوبني واش هي ال تي 4 ولا ال تي 8؟ بيان سور ال تي 8. دونك شكون هي ال تي سي؟ ال تي سي منين غتجي من ال تي 8، ما غتجيش من ال تي 4. اذا ال تي سي غتجي من ال تي 8. شنو هي ال تي سي وشنو هي ال تي 8؟ راه نفسها. ال تي 8 راه هي ال تي سي، غير ال تي 8 ما عندهاش الاسلحه، مازال كاع ما ركبات الاسلحه باش تهاجم. اذا ال تي 8 ملي كتركب الاسلحه ما كنبقاش نسميها ال تي 8، كنسميها ال تي سي، يعني ولات عندها القدره، ولات ابط باش ان دير واحد لاطاك، وكتسمى ال تي سي. كما قلت لكم شنو هي السي؟ شنو هي السي؟ سيتوتوكسيك، يعني قاتله كتقتل. تري بيان. ايوا كيفاش غندوز من ال تي 8 ل ال تي سي؟ ركز معايا مزيان في واحد الجمله غنقولها. اذا ال تي 8 درنا لها اكتيفاسيون اترافير الانترلوكين 2، ملتيبليكاسيون سيلولار اترافير الانترلوكين 2 في المره الثانيه. اذا في المره الثالثه غتصيفط الانترلوكين 2 ال تي 4، يعني ال تي 4 كتعطي الانترلوكين 2 ثلاثه المرات. المره الاولى كيدير اكتيفاسيون، المره الثانيه كيدير ملتيبليكاسيون، والمره الثالثه كيدير ديفيرونسياسيون. سي كوا ديفيرونسياسيون؟ يعني كندير واحد ليشونج، يعني كنحول تي 8 لتي سي. متفقين؟ ديفيرونسياسيون تو سامبلومون هو كندير ترانسفورماسيون من تي 8 فيغ تي سي. وشكون اللي دار ليا هادشي؟ هو الانترلوكين 2. اذا عاوتاني غندوز من تي 8 لتي سي اترافير الانترلوكين 2، وهنا ندير اونتر بارونتيز يعني في المره الثالثه. اذا هاد ال تي سي شنو الاسلحه اللي صوبت البيرفورين، ها هما افيك كولور فيغ، وصابت الكرونزين. اذا كاين الكرونزين وكاين البيرفورين، غنشوفوا شنو هو لو رول ديالهم. اذا هادشي كامل فين وقع او نيفو ديال ليو دو ستوكاج. مثلا الولسيسه كتلقى الولسيسه تنفخات، كتقول انا مجروح هنا، تنفخات ليا الولسيسه مثلا هنايا. علاش؟ بيان سور حيت ولاو عندي ملتيبليكاسيون سيلولار ديال تي 8 وديال تي 4 اكسيتيرا. اذا هادشي كامل وقع او نيفو باغ اكزومبل ديال غونغليون لامفاتيك. اذا تي 8 ولا تي سي اش غدير؟ غتخرج تصوغ منين؟ من الغونغليون لامفاتيك، وتبقى دير غوشيرش، تبقى تقلب في نوتر كور، كتسارى كتقلب على من؟ كتقلب على لو بوت ديالها اللي شكون هي السيلول انفيكتي باغ اكزومبل.
اذا غتجي غتلقى باغ اكزومبل واحد سيلول. بطبيعه الحال هاد السيلول قلنا شنو عندها؟ غيكون عندها سي ام اش 1 ها هو، وكتعرض لو ميم ديتيرمينون اونتيجينيك، نفس ديتيرمينون اونتيجينيك. دونك هادي شنو كتقول؟ كتقول هذا هو لو بوت ديالي اللي كنقلب عليه. دونك شنو كدير ليبيغاسيون ديال بيرفورين افيك كولور فيغ. دونك البيرفورين شنو كيدير؟ اوتوماتيكمون كيدير دي ترو au niveau de la membrane cytoplasmique. هنا كيدير دي بور ولا دي ترو، يعني كيدير ثقب، au niveau ديال الممبران سيتوبلازميك. هذا هو لو رول ديال بيرفورين، كتبوا معايا على بالك. من بعد شنو غيوقع؟ غيدخل الكرونزيم. الكرونزيم شنو غيدير؟ غيدير ديستركسيون د نوايو، كيدمر لا دي ان. متفقين؟ اذا كيدير ديغراداسيون، هدم ديال لا دي ان. متفقين؟ اوتوماتيكمون شنو كيوقع للسيلول؟ مور. اذا هكا LTC اتاك سون بوت، كتدمر البوت ديالها. شو كنسمي هذا الفينومين كامل ديال ليبيراسيون ديال البيرفورين اي كرياسيون دي بور اي بينيتراسيون ديال غرو انزيم كي ديتروي لا دي ان لو نوايو. اوتوماتيكمون شو كنسميوها؟ توكسيسيتي سيلولير او السميه الخلويه. شنو هي توكسيسيتي سيلولير؟ هي كومون تيسي ديتروي سيلول انفيكتي باغ اكزومبل. اذا هادشي اللي كاين او نيفو ديال الريبونس امونيتير ا ميدياسيون سيلولير. دونك فيما يعطيوني شي اكزرسيس وغنشوف LTC اوتوماتيكمون غنعرفها بانها سيلولير. اذا الفيديو الجاي اللي هو الفيديو نيميرو 5 غيكون sur la réponse immunitaire à médiation hémorale. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.